قال لنا شيخي: أحب أن أسمع قولكم في الحب، فأردت صياغة كلمات تمس من يقرأها، أو أصنع عن الحب نسيج يبقى، لكن لساني لم يستطع الكلام. فصمت وجعلت أنظر لما بداخلي، فتحرك لساني من حيث لا أدري. ترأى لي الحب كالنهر يتخللنا ونتخلله، يدور في الزمان والمكان فلا نرى له منبعا أو مصد. مغزول نهر الحب بنهر آخر لا ينفصل أو يفترق عنه، نهر ما نطلق عليه الحياة. فتراهما في عين طفلة ذات عامين ترى ضفيرتها لأول مرة، في ذراعي كهل يحمل أمه، فاختبأت به واختبأ بها. في كلمات زوجين طال بهم العمر من حي الشيخ الجراح، يريد كل منهما أن يطعم الآخر بيده، وخلفهما مستوطن يأخذ كل منزل غصبا فلا يعبأ بالهم به، وكأنهما هما المنتصران. نهران في خط الدي ان اي يدوران حول بعضهما في قلب كل خلية بالكون. يعمل الحب كالماء للحياة، وتعمل الحياة كالهواء للحب. فإذا تضاءل الحب في قلب من يحيا، جف خلقه وفض لسانه وغلظ قلبه. وإذا نقصت الحياة في قلب المحب، اختنقت كلماته وبخس نفسه وضمر عطاؤه. إذا مات جسد المحب، أحيا حبه للناس ذكراه في قلوبهم، وظل باق بحبه وعطائه. يبقى الخطان المجدولان في اختراق الفاصل بين المكان والزمان، ليربط العوالم ببعضهما البعض، فالناس موتى وأهل الحب أحياء.